السلام عليكم، بسم الله الرحمن الرحيم. ان شاء الله هناخد الباب ده بليندنج، الرفرف مرشوش. هنرش الباب اللي جنبه نفس عدد الوشاش، نفس اللون، كل حاجه، وهنعمل عمليه البليندنج او التمويه او السرقه او اي ما بيتقال، بكل مكان بيكون ليه يعني اسم. ايه الخطوات اللي بنتبعها؟ بننزل على الباب كله حاجه اسمها بليندنج او بيندر، زي ما احنا شايفين كده اهو. يعني مش لازم اخر الباب قوي، يعني مش ضروري، عادي هو المكان اللي هينزل عليه اللون بس. وممكن هنا كده عادي، هو هل ينفع مش ينفع؟ طب هو هل ينفع ناخد الباب كله؟ عادي مش مشاكل، لكن انت كده كده مش هتوصل لهناك. يعني انت اخرك باللون هيبقى مقص، مش هتبقى واقفه كده، لا هتبقى مقص كده اهو. نشوف ازاي. وادي هنا كده عشان دي هناخدها معانا برضو، وادي اللون معانا، وهو ايه البليندنج او البيندر حنين كده اهوت. ياخد وش راس تاني ووش عفره زي ما الرفرف اللي راكب هنا مرشوش. لو تاخدوا بالكم السرقه جبناها هنا تحت واسعه وطلعنا على اضيق يا رجاله، ايه بحيث انها تبقى سمبوكسه، ما تبقاش واقفه كده اهو، عشان واقفه كده بتبقى باينه، لا خليها سمبوكسه كده اهو. يعني هنا ايه محبه، يعني في هنا زي خربوش كده او حاجه زي كده اهو. ايدك ما تجيش هنا اهو كده اهو، ما ننصحش حد يقرب هنا، ولكن يعني ايه لو انت عاوز يعني ايه في معاك خربوش عاوز تلمه بالمره او حاجه على بره كده مسدس كده اهو، مش كده اهو، عشان ما يجيش هنا عفره، عشان لو جه هنا عفره هيفرق اللون مع الباب الخلفي. خط كده ونفس الكلام هنا كده اهو، في معاك خربوش هنا ولا حاجه كده اهو، ما تجيش هنا اهو خالص. ننزل بتاني وش. الرشه بتاعتنا هتيجي ازاي؟ سامبوكس. هوا كده وش دراي كوت وخلاص، اللي هو وش العفره يعني. كده الوش العفره رجاله بعد ما البويه نشفت. وهنا نفس القصه اهي، سامبوكسه كده اهو. 10 وش، شايفين كده يا رجاله؟ ولا في حرف كده ولا اي حاجه، والعمليه 100 100. مهم جدا البليندنج او البيندر ده. البيندر ده متوفر في كل حته، معمول حلقه شرح تجيبوا البيندر منين وموجود فين وكده. يعني الناس اللي مش عارفه تجيب بليندنج، البيندر موجود في اي شركه دهان في العالم عندها البيندر دون في التعليم مثبت. فكرونا ان شاء الله نسيب لكم الفيديو تجيبوه منين من السيستم يعني. هنا بعد الفلاش تايم يا رجاله كلير كوت، ننزل بالورنيش. فلاش تايم وننزل وش ورنيش كمان يا رجاله، 5 ل 10 دقايق وننزل بوش تاني. وادي بعد الفلاش تايم يا رجاله تاني وش. ده على 2 بار، بس انا ما بحبش ال 2 بار بصراحه يعني، ولكن ايه بنجرب. انا بحب 2 بار ونص. ده مسدس ال بي. الجزء ده هتاخد تاني من رمات فيد اوت، تسيح. تمام كده زي الفل يا رجاله.
رب يكون الفيديو سهل ومفيد. تنور التسييح. لزقه مقلوبه بتكون هنا كده بنشيلها اهي، بدل ما نقعد نلزق في الكاوتش والقصص دي، بس كده. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.